يلا. يا المشاهدين الكرام. المشاهدين الكرام ويا المسجلين في الإذاعة السودانية، لكم ألف تحية. والمتابعين لهم الف تحية. دي الشغلة اللي أنا عندي آخر لحظة. الله اكبر. سلموها لهم في أي محل في السودان، في العالم الخارجي. السلام عليكم. دي الصفحة حقت عمنا حماد. الأخيرة. ويا دعامة. شوفوا لكم إقامة. انتهت الاقامة. أيوة. بعدين يا عم حماد، الدعامه دول فروا هاربين، بس رايك فيه شنو؟ ما أصله نحن طبعا جبارات ما نليف. ابشر تبقى بالخير. قلبه خفيف، شالوك تجري ونحن نجيب. ليه مدا فوق الدعامه دول من هنا طارته ليه؟ ما لمدا فوق. ليه آخر نركتي ذات. الله اكبر. ده الناس كعوكات ما عندهم اي موضوع. موضوع وين يلقوه؟ هو كان عنده موضوع جاري وخلاها له. الله اكبر. الله أكبر.